عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لزوال الدنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لزوال الدنيا أهون على الله من قتل رجل مسلم. رواه الترمذي رحمه الله تعالى. सवाल नंबर 2 इसी सफ़े की पुष्टि पर हदीस नंबर 15 عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم. عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي وإذا مات صاحبكم فدعوه. رواه الترمذي والدارمي رحمهما الله تعالى. सवाल नंबर 3 सफ़ा नंबर 2 हदीस नंबर 33 عن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر يقول وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ألا إن القوة الرمي ألا إن القوة الرمي ألا إن القوة الرمي. رواه مسلم رحمه الله تعالى. صفحة नंबर 3 सवाल नंबर 4 हदीस नंबर 1 عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان فراش. عن عائشة رضي الله عنها قالت كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي ينام عليه أدما حشوه ليف. متفق عليه. उसी सफ़े पर हदीस नंबर 9 सवाल नंबर 5 عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من احتجم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من احتجم ل17 و19 و21 كان شفاء من كل داء. رواه أبو داود رحمه الله تعالى. सफ़ा नंबर उसी सफ़े की पुष्टि पर सवाल नंबर 6 हदीस नंबर 38 عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمتي هذه. عن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمتي هذه أمة مرحومة ليس عليها عذاب في الآخرة عذابها في الدنيا الفتن والزلازل والقتل. رواه أبو داود رحمه الله تعالى. सफ़ा नंबर 4 सवाल नंबर 7 हदीस नंबर 37 عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لتتبعن السنن. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ذب تبعتموهم. قيل يا رسول الله اليهود والنصارى قال فمن. رواه البخاري رحمه الله تعالى. सफ़ा नंबर 5 सवाल नंबर 8 हदीस नंबर 21 عن عبد الله بن الحارث بن الجز رضي الله تعالى عنه قال ما رأيت. عن عبد الله بن الحارث بن جزء رضي الله عنه قال ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه الترمذي رحمه الله تعالى. उसी सफ़े की पुष्टि पर सवाल नंबर 9 हदीस नंबर 33 عن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صعد أحدا. عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صعد أحدا وأبو بكر وعمر وعثمان فرجف بهم فضربه برجله فقال اثبت أحد فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان. رواه البخاري رحمه الله تعالى. सवाल नंबर 10 सफ़ा नंबर 6 हदीस नंबर 23 عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت ما خير
عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين قط إلا أخذ أيسرهما ما لم يكن إثما، فإن كان إثما كان أبعد الناس منه. وما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه في شيء قط إلا أن ينتهك حرمة الله فينتقم لله بها. متفق عليه.